أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. وجوه يومئذ ناظرة. الله أكبر الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. الله أكبر الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. الله أكبر الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. كلا كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. الله أكبر الله أكبر، ما شاء الله. وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. الله أكبر الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناظرة
شاء الله ما شاء الله. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. الله أكبر الله أكبر. لله در. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. نعرة تكبير نعرة تكبير. عظمت قرآن عظمت قرآن صوت قرآن آواز قرآن فضيلة الشيخ محمد سمیر بلال. نعرة تكبير. كلا إذا بلغت التراقي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وقيل من راق. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. وقفة حسنة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أنه أنزل من السماء. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. وقيل من راق وظن أنه الفراق. الله
الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. الأسلوب والله نعم الأسلوب نعم ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك. حياك الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا فوق يا شيخ. الله سبحان الله سبحان إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فلا صدق ولا صلى. الله أكبر الله أكبر. ولكن كذب وتولى. الله أكبر الله أكبر. فريد يا شيخ. ما شاء الله. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله في صوتك ما شاء الله. يا شيخ بلال. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. الله يشفيك إن شاء الله. الأسلوب الجميل يا شيخ. والفريد. ما شاء الله ما شاء الله. أولى لك فأولى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ثم أولى لك فأولى. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
الله ألم يكن نطفة من مني يمنى سبحان الله سبحان الله. ثم كان علقة فخلق فسوى الله أكبر الله أكبر. ثم كان علقة الله أكبر الله أكبر. ثم كان علقة فخلق فسوى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الأسلوب الفريد. بارك الله في حياتك. الله أكبر. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ما شاء الله ما شاء الله. ألم يكن نطفة الله أكبر الله أكبر. ألم يكن نطفة من مني يمنى الله ثم كان علقة ما شاء الله ما شاء الله. ثم كان علقة فخلق فسوى الله أكبر. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر ما شاء الله. ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في شبابك. أليس ذلك بقادر ما شاء الله ما شاء الله. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت لله در. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها. ما شاء الله ما شاء الله. والنهار إذا جلاها. الله أكبر الله أكبر. والليل إذا يغشاها. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء وما بناها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله ما شاء الله. والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله. الأسلوب الفريد يا شيخ، سبحان الله. والأرض وما طحاها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. ونفس وما سواها. والشمس وضحاها. ما شاء الله ما شاء الله. والنهار إذا جلاها. ما شاء الله ما شاء الله. والليل إذا يغشاها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله. नारे तकबीर, जरा बुलंद आवाज से नारे तकबीर. अजमत कुरान, अजमत कुरान, सौते कुरान, निजाम कुरान, आवाज कुरान, फजीलत शेख मोहम्मद समीर बिलाल. नारे तकबीर. شيء فرح عظيم والله.
والسماء وما بناها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله أكبر، ما شاء الله. الأسلوب الفريد والله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. صدق الله العظيم. بارك الله في حياته وحسن صوت أسلوب قراءته، فجزاه الله أحسن الجزاء في الدارين.